كلنا بنبقى مكسلين في نهاية الويكند وعايزين ناخد بريك، في نفس الوقت عندنا كائنات فضائية مالهاش علاقة بحواراتنا دي، عايزين حاجة جديدة ومن بره ومقرمشة. تعالي بقى اقولك على حاجة تعمليها، تعملي منها كمية كتيرة جدا ومكونين 2 في البيت. هنعمل ستريبس دجاج وقت قصير وطعم خطير وقرمشة رهيبة جدا. بقى بكاتشب بمايونيز، هي لوحدها مش محتاجة اضافات. وهابي ويكند وبصي ودلعي الاولاد. الوصفة بتاعتي انا كان عندي نص صدر فرخة كبيرة في التلاجة، قطعتها ستريبس وبعدين جيت اتبلها. تبلتها ببصل باودر، توم باودر، بهارات فراخ، زنجبيل او اي حاجة اضافية بقى، يعني شيش طاووق تندوري اللي انت حباه. وبعدين حطيت على معلقتين لبن او معلقة زبادي لو متاح. هقلبها كويس واحطها في التلاجة حوالي نص ساعة على قد ما تقدري، تقوم تتشرب منها الطعم والفليفر يبقى احلى. اثناء بقى ما هي في التلاجة بجيب عندي لفة جلاش، كانت عندي الحقيقة في التلاجة بقى لها فترة يعني، فطلعتها وبعدين قطعتها نصين، كل نص هتنيها تانيتين كده على بعض. هبدأ اقصها بقى شرايح كده زي شرايح المكرونة، بمقص بقى بسكينة بأي حاجة، المهم تعمل زي شرايح المكرونة الطويلة كده. شايفين عملت معايا كمية كتيرة جدا. هبدأ بقى اجيب الشرايط او شرائح الستريبس اللي انا عملتها واغمرها في الشرايط دي. بغمرها يعني بحط كمية كبيرة، الكمية كتير بتفرق معايا في الطعم وفي اللون وفي القرمشة. الحتت المكشوفة اتأكد ان انا غطيتها كلها من كل الجوانب، واضغط علشان ما تفرولش او ما تفكش مني في الزيت. فكرة شرايط الجلاش دي فكرة ممتازة. اولا بتدي قرمشة حلوة قوي، بتدي لون ذهبي راقي كده واصفر جميل، مش محروق ولا طري ولا اي حاجة. غير كده وكده الاهم بقى من كل ده ان هي ما بتشربش زيت كتير، يعني انا شايفة ان هي فيها مميزات كتير عن الزيت بقى والبقسماط والحاجات دي كلها، لا ما بتشربش زيت كتير، بتدي فوليوم وشكل خطير. بعد ما خلصت الكمية بتاعتي كلها بحطها في التلاجة حوالي نص ساعة تتماسك، وبعدين هطلعها احطها في زيت سخن. الوصفة دي يا جماعة من الوصفات اللي حرفيا ما بتاخدش وقت. ستريبس الدجاج بيبقى شرايح رفيعة، صدور فراخ ضعيفة بتتستوي بسرعة، وكمان الجلاش رقائق ضعيفة جدا وبتتحمر بسرعة وبتدي لون ذهبي خطير. شايفين بقى الشكل العام، شايفين الجمال، شايفين اللون في منتهى الجمال والطعم احلى، قرمشه وخفه ولا اروع من كده. انبسطي وابسطي الاولاد وما تنسيش تدعولي. تاكليها بقى بكاتشب، تاكليها بقى بمايونيز، تاكليها كده لوحدها من غير اي حاجه، صدقيني هتدعيلي. اشوفكم في وصفه جديده من وصفات وصفه شيك، وباي باي.